بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نحيي الموتى إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا ونكتب ما قدموا وآثارهم ونكتب ما قدموا وآثارهم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء काफ बरीक पढ़ेंगे इसमें वकुल्ल शैइन अहसयनाहु في إمام مبين وكل شيء أحصيناه في إمام مبين إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين صدق الله العظيم. صدق الله العظيم.